السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا. ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم البنات غادي نشارك معكم هاد الخدمة هذه. كما كتلاحظوا كتجي روعه، كتجي زوينة، ممكن ديروها في الجلابه ولا في القفطان ولا في اي حاجة عندكم هكا، قندوره ولا قنيدراس البنيتات الصغار، ولا ديروها حتى في قويمجات. كتجي صراحة زوينة وممكن تخدميها واخا ما تكونيش معلمه ديال الراندا ولا ديال التنبات ولا اي حاجة، ممكن تخدميها الصراحة سهلة. ونتمنى ان شاء الله تطبقوها البنات وتردوا عليا في التعاليق، وشكرا بزاف على المتابعة ديالكم. بالنسبة للعقيقه البنات اختاريت هاد الالوان هادو كما كتشوفوا، هاد الصفر ذهبي مع هاد الخضيضر هذا ولا هاد السيل، وصراحة فيه واحد اللون زوين. واخا التصوير ما كيعطيش حقه الصراحة كما كتشوفوا. بالنسبة للحرير خديت الحرير على 3 الشعرات، ممكن ديروا على جوج، ممكن تستعملوا الخيط تبرموه حتى هو الخيط عادي ديال البوبينه، ممكن تخدموا به غير دوبلوه بزاف ديال المرات على 4 ولا على 5. والابره خديت النمرة العادية ديال الراندا اللي كنخدم بها دائما، ديال الراندا ماشي ديال العقيق، خديت النمرة 5. هنا البنات كبداية هنايا déjà بديت كديروا بحال هكا العقيقة في الابره بحال بهذا الترتيب هذا كنمشيو، وكتاخذوا كديروا غرزه هنايا في الثوب بحال هكا، كتبداو بحال هكا البنات، كديروا غرزه في الثوب، من بعد كترجعوا كديروا عقيقة هنايا في هذا اللون هي هذه هانتوما، وكترجعوا الخيط هنا في هاد الخضيضره هذه ما كديروش تحت منها déjà، وكديروا عاوتاني هاد العقيقة وتشدوا هنايا. من بعد ما رجعوا هانتوما تشوفوا كيفاش غنرجع. انا شرحت لكم غير البديه، الطريقة ديال البديه حيت déjà باديه، وغادي نكمل معاكم. هنا البنات بعد ما غادي نرجع، بعد ما درت البديه انا كنشرح لكم دابا فحال خدامه هنايا البنات. تبارك الله راه الطريقة غادي تفهموها وما صعيباش، وساهل ساهل بزاف في الخدمة، وما شاء الله ولاو اللوينات والشكال في هاد والاحجام. هانتوما قلت لكم غادي تبداو البديه عادية، ومن بعد غادي تاخذوا هاد العقيقة غترجعوا بوحده، كنمشيو جوج وكنرجعوا بوحده. هذه هي الطريقة ديال هاد الهبيطه هذه ديال هاد العقيقة. هانتوما دابا غادي نمشيو بجوج، غناخذوا هاد اللوين هذا كما كتشوفوا، وكندخلوا الابره وسط العقيقة الوسطانيه. من بعد غادي ناخذ هاد العقيقة الثانية كما كتشوفوا، وكناخذ غرزه في الثوب. الطريقة ان شاء الله تكون واضحة. نرجعوا الخيط وسط من العقيقة، وناخذوا العقيقة الوسطانيه اللون المغاير، ممكن ديروا لون واحد او لا ديروا اللوان على حسب، ممكن تخدموا هاد شوية بلون هذا بلون، حتى هي كتجي زوينة ان شاء الله. من بعد نشارك معكم هاد الطريقة ديال الالوان. فقط البنات شجعونا شوية في المشاهدات وفي التعاليق وفي les likes، وبارطاجيو مع البنيتات الصغار حتى هما يتلهاو، عوض انهم بقاو شادين غير التليفونات. علاش لا اللي ما نعطيوهمش يخدموا شوية عقلهم بحال هكا، ينميو الافكار ديالهم بالحويجات هكا صغارين. كما كتشوفوا البنات ناخذوا عقيقة اخرى، وناخذوا الثانية كما قلت لكم كنمشيو بجوج وكنرجعوا بوحده، كنرجعوا في هذه العقيقة هذه، كناخذوا هذه العقيقة الوسطانيه. انا اللي كيعجبني في هذه الخدمة هذه كتطلع بسهولة، العكس ديال الرنده تماما. هنايا البنات غادي ناخذ غرزه في الثوب، وغادي نخلي هذا الخيط هذا حيت مبقاش فيه بزاف، ما غاديش يخدم ليا بزاف، غنخليه في الثوب وغنخدم عليه كيف ما كنديروا في الرنده دائما. هانتوما البنات. كناخذوا ثاني الخيط جديد كما قلت لكم، غنثبتوه في الثوب ونبقاو غاديين بنفس الطريقة اللي كنا غاديين بها. طبعا كناخذوا العقيقة وكنرجع ندخل في العقيقة الوسطانيه وناخذ العقيقة الثانية ونشد في الثوب عادي البنات حتى كنكمل الخدمة اللي عندي. من بعد كنرجع في وسط العقيقة بالابره وناخذ اللون اللي عندي الثاني. ونرجع في هاد العقيقة الاولى. هنا البنات ما زيرتهاش مزيان، ولكن نتوما ممكن تزيروها مزيان. انا كنت كنصور وكنريقل التليفون هكا. كنبقاو غاديين على هاد الطريقة البنات حتى كنكملوا الهبطه. دائما رجعوا الابره وسط من العقيقة باش كتشد لينا هاد الخدمة، كتجي بحال هاد الشكل هذا كما كتشوفوا معايا، كتجي على هاد الشكل هذا بحال من الداخل بحال من برا. هانتوما ما كتحتاج لا finition لا زواق لا والو، كتوجد بسهولة. ممكن ديروا تعقيق ديال الزمرد وممكن ديروا هذا على حسب الذوق ديالكم. هذه هي الهبطه ديالنا البنات، جات على هذا الشكل هذا. انا بالنسبة لي هذا غير طريف، ما غاديش نزيد نخدم كثار. نتوما غادي تكون عندكم طبعا جلابه ولا قميص، غادي ديروا الفتحة ال col هنايا. من بعد ان شاء الله البنات نصور معكم فتحه ديال ال col كيفاش تجي مدورة بهاد الخدمة هذه اولا بالدريس بهاد النوع هذا ديال العقيق، وان شاء الله يعجبكم الفيديو.